كان الأذان في عهد بني أمية يرفع في جبال الهيمالايا في الصين، وفي أدغال إفريقيا السوداء، وفي أحراج الهند، وفوق حصون القسطنطينية، وعند أبواب باريس، وفوق مرتفعات البرتغال، وعلى شواطئ بحر الظلمات، وعند سهول جورجيا، وعند سواحل قبرص. وأمية رايتها مرفوعة وجيادها موصولة بجياد. رحم الله خلفاء بني أمية وصقر قريش عبد الرحمن الداخل الذي أسسها واستمرت 3 قرون.